ايوه فايدو فايدو. شلون ما لزق الحبيب؟ كوريا تبع 2005 هذا شلون هيك بتقطع على ال satellite هذا كذا من هيك بتحط satellite فوق تلاقي الاشارة صارت تروح، بتحرك ال satellite هيك يمين يسار بتجيك الاشارة. هات فاني، نرجع لفاني، خلاص تحمسنا هلا. يلي حابب يتعلم فصله، اذا حابب تتعلم على فاني اهلا وسهلا. يعني انا بنصحك انك تشغل ال live على سرعة 50% عوض 100% مشان السرعة، عشان تلحق بس. نورك حبي القائد ويسو، قائد ما في غيره ليكو. هذا هو القائد الوحيد ولعك. ايه مشكلتك bad tank مو bad tank، مشكلتك والله. نظام ال game جيمك بدنا شاورما اصلية. صفش. كان السفش. وبنفس الوقت ما في ضد ما تانكي. انا متفائل بيك، لك عندي الموضوع سفش هون. الا اذا انسرق، اذا انسرق ما لي علاقة الصراحة. لا تقربوا تاي مرة وخليكم under tower نصيحة. شو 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 يا علي؟ شو؟ شو يا معلم؟ شو؟ كمان. شو؟ شايفين اليوكا شو بتساوي؟ ضايقة هارلي بال top؟ انا ما بعرف هارلي يقتل ماشا شلون يعني؟ شلون هارلي يقتل ماشا يعني؟ ما استوعبت انا. هذا شوية gold. ولا لك ما بدنا gold. تعال gold. شو بدك شو بدك؟ خلص هون ما بدنا نرتب. هذا ما في غير ياخذ shutdown ات الشباب. وين شو بدك شو بدك؟ انتم ملاحظين انه 8 kill ات ب3 دقايق ونص؟ عشان تعرفوا انا وقت بدي العب وركز بال game بتغير كثير شغلات. لا تفكروا انه اللي ضدي bot ات، لا اللي ضدي ما لهم bot ات. ما شو دخلني؟ لك صحيح نحن معنا انجيلو. وينه؟ What؟ شلون؟ هارلي. لا اسف. تعال اختفى، شلون اختفى؟ شوفوا جورج شو حيصير فيه. تمام، هو فكر حاله انه خلص ما مات. انا اسف لانه ما كانش غصب عنه. انجلا كيف هيك اخبارك انجلا؟ ان شاء الله تمام. معنا انجلا، انا نسينا معنا انجلا. شو بدك انت؟ بدت. ايوه فايدو فايدو. شلون ما نزل الحبيب؟ يا تيس! انت عم ت push وعم تاخذ وش، تعال عم تساوي recall يا حبيبي، بتروح بتساوي recall غير مكان، غير مكان، غير مكان، عم يساوي recall بكل وقاحة، عم يساوي recall وانا شايف. لهالدرجة وصلت الوقاحة يا شباب. انا بيفكروني هاكر لانه عم بضرب ال minion لحاله. يا حبيبي تكبس ضربة واحدة لحاله بيصير ال basic attack، بيروح للشيء اللي بعده. لا تفكروني هاكر لحاله اللي عم تلعب. حلو الفريق عم يفيد لك. ايه روح، تعالي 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 تعالي، لا تاخذي وش، لا تاخذي وش، لا تاخذي وش كثير يا حبيبي. مين ها؟ شو لوسر؟ شو Gord has been mute. جورد قاعد عم يسبني، كان عم اكل ban. بتعرف شو؟ هاد damage. تعال تعال جورد، سبني اكثر، خليني اخذ حسنات اكثر. تعال تعال يا زلمه، لا تستحي. سحب علي وسام، والله ما سحبت عليك وسام، حرام عليك هيمي، ما تستاهل هالكلمة. لك شمقرين ونص يا زلمة، شو ما تستاهل هالكلمة؟ بتعرف أكثر مني أنت؟ تعالوا يا شباب. أكلت ult دايروس بالمعية، يلا تعال جاي اكل ult دايروس، بعدين أكلت ult هارلي. يا شباب أنا جيت بس أكل ult دايروس وهارلي بس. لك صحيح ليش عم باخذ damage وانا okay هات damage يا زلمه. 10 دقائق 18 kill، تذكروا. عصام يحط ياسو بجيبته صغير. انا ما كنت بدي احكي بس انا اللي معلم ياسو. يعني كاتب بالعنوان كنت انه قدوتي وقصص، انا قدوته. جورد كانك اخذ وش، لا تاخذ وش ثاني مرة. بموت اذا ضربتني ضربة التوام. وسام متى نشوفك مطقم مع الحب؟ والله بس نلاقي الحب. الى السفج فلننطلق، ما عاد في سفج، ما ننطلق يا شباب. شبكون دمجكون عالي والله طلق. قتلته قبل ما يقتلني. والله انا عرفان اني كنت حموت فقتلته قبل ما يقتلني. تعال تعال تعال، وين رايح؟ لا تروح. يا زلمه اعطيني شيء لك شيء صغير. بس شايفين شو فكرة ال emblem ال assassin؟ damage بخوف، بتدوب بسرعة. يا شباب لا تنهوا، خلوني اسبق اللي ضدنا بالكلة. حبابين. كم kill عندهم؟ 24. جيتك، اعطيني اخر kill بس، بس اخر kill. دقيقة. انهوا على كيفكم، هلا ما عندي مشكلة. ونكسر الرقم القياسي نسبة اللي ضدنا بالكلة. اعتبروها نظارة شمسية مو نظارة طبية. ارجيني هني 24 على 5 اتاكا.